فقبل ما تفكر انك تبغي تبني اي نقطة من هاد الربعه اللي غنعطيك، خاصك تبدا بالنقطة الاولى اللي هي الصحة ديالك. راه مستحيل انك تاخذ اي خطوة في اي طريق الا ما كانت الصحة ديالك مزيانه وكتخدم بالطريقة الصحيحه. ما كنقصدش الصحة هي العضلات، ولكن الطريقة اللي كيخدم بها عقلك، الحالة النفسية ديالك، التصرفات ديالك، كيفاش كتعامل، وحتى صحتك الجسدية. فراه الجسم ديالك راه داير بحال واحد المركبه، راه هو اللي غادي يوصلك لهذيك النقط اللي باغي توصل لهم. الا كانت هذيك المركبة فيها مشكل فراه ما عندها فين تديك. وباش تبدا تصلح الجسم ديالك كاين واحد ال pack خصك ما تخلاش عليه اللي ديما يكون عندك. واول حاجة من هذا ال pack هي الرياضه، وديما كنقولها. علاش الرياضه؟ حيت هي اللي كتقوي عقلك وجسمك وكتعطيك حتى الطاقة اللي غادي تتحرك بها. وزيد عليهم حتى النعاس راه مهم بزاف، حيت راه فاش ما كتنعش راه كلشي كيخسر فيك، راه الهرمونات كتخلط، التستوستيرون كيطيح، كيطلع الاستروجين، كيوقعوا مشاكل في الداخل ديالك. زيد عليهم الماكله، الماكلة هي هذاك المحرك ديالك، راه بحال الطوموبيل الا درنا فيها المازوت موسخ ولا مخلط فراه داك الطوموبيل غادي تخسر، وحتى الجسم ديالك كذلك. راه الماكلة مزيانه هي اللي كتعطيك اصلا داك القوة باش تمشي تريني، باش تفكر مزيان، باش توصل لهذوك الاهداف اللي انت باغي، واخا يكونوا غير صغار. انا راه ما كنقولكش كل شي حاجة ما كايناش، ولكن غير هذيك الماكلة البسيطة اللي كتاكل حاول تنقيها.